Salam alaikum, معكم Youssef Farissi, fondateur de Cash Forex Trader. Cash Forex Trader, c'est quoi? C'est une plateforme de e-learning pour apprendre la bourse des devises liées au Forex. Le Forex, c'est quoi? Le Forex, c'est le marché financier le plus grand au monde, il fait plus de 5 trillions de dollars de liquidités. En plus de ça, quand on a une équipe de 4 personnes, 4 traders experts en trading del Forex qui vous envoient directement sur votre téléphone chaque semaine 3 à 5 trades, signaux de trading. Pour les débutants, ils ont l'accès à de support pour gagner les questions des questions pour les débutants. On a une équipe expert en trading اللي كيجاوبوكم على كاع الاسئله ديالكم. مؤخرا شي الاخوان داروا دي بوست دي فيديو sur les réseaux sociaux qui يهضروا على le trading, le forex ou le cash forex trader. صراحه je suis très content على انه هاد الناس داروا عليا لي فيديو عطاوني فرصه باش نخرج لو بوبليك ديال الكاش فوركس تريدر لو بوبليك ماروكان باش يعرفوا شكون هو انا يوسف فارسي وشكون هما كاش فوركس تريدر وشنو هو وكومون سا فونكسيون لو تريدينغ اون جينيرال. بقاو معنا في هاد لا فيديو باش تشوفوا وتعرفوا كاع لا فيريتي وكاع لي ديتاي. Cash Forex Trader, d'abord, on est une société, on a un siège social, donc حنا ماشي دوك الفراشه ديال الفوركس سوا ديزون كيقولوا كيديروا دي فوركس تريدينغ. ما نساوشي حنايا كنخدموا en tant qu'équipe, on a une équipe spéciale, une équipe composée de développeurs, les développeurs composés de deux développeurs هما اللي كيسهروا على la gestion de la page web اللي هي cashforextrader.com plus la gestion de notre application mobile qui sera bientôt disponible في l'App Store ou في Play Store Inch'Allah pour l'iOS ou pour l'Android. ما نساوشي nos traders experts en analyse technique اللي كيسهروا دائما على انهم يبارطاجيو دي تريدز كيكونوا سور بيان سور كاينين دي تريدز غانيون دي تريدز بيردون. هادشي كله غنشوفو اون ديتاي ان شاء الله من هنايا حتى لا فان دو لا فيديو. هما اللي كيبارطاجيو لي سينيو في ليسباس في اي بي. ما نساوشي ليكيب دو سوبور اللي كيسهروا على الاجابه ديال كاع الاسئله ديالكم في ليسباس في اي بي. بيان سور لي ديبيتون اللي يلاه كيبداو معنا كيحتاجوا واحد ان سوتيان ان سوبور خصهم دو ليد كاين وموجود عندنا في ليسباس في اي بي. نرجعوا للموضوع ديالنا. الناس اللي هضروا عليا اللي داروا دي بوست في لي ريزو سوسيو اللي دار عليا فيديو اللي دار عليا بوست اللي دار عليا ارتيكل داك الناس فعلا كانوا دي ممبر في ليسباس في اي بي ديال كاش فوركس تريدر. مالوغوزمون ديك الناس كانوا داخلين للفوركس على انه اساس الربح السريع. باغي الناس باغا تشري الفيراري في السيمانه الاولى. الناس باغا تشري الفيراري بواحد الكابيتال ديال 50 دولار و 100 دولار. اون شوز اللي هي كازيمون امبوسيبل ماشي غير في الفوركس في كاع الدومينات في العالم. كاع الدومينات في العالم سي كازيمون امبوسيبل انك تحقق الارباح كاينه وي مي اون لون تيرم ماشي لا بروميير سيمين بان كابيتال ديال 50 دولار ولا 100 دولار. سورتو كون on ne respecte pas le lot size ou la gestion des risques. Ok? Aussi le contrôle des émotions. راكم كيما كتعرفوا le trading 90% mindset تفكير 10% technique. Prenons l'exemple واحد اليوتيوبر اللي عمل عليا une vidéo. داك اليوتيوبر ديجا في الاول كان كونتاكتاني طلب مني قال لي سي يوسف tu me donnes accès l'espace VIP en échange je te fais de la pub نعمل لك واحد الريفيو sur YouTube sur la chaîne. J'ai déjà une équipe اللي كتشارجا اللي كتسهر على هادشي ديال لا بروموسيون اكسيتيرا ولا الماركتينغ. شنو جبر دار داك اليوتيوبر تانسكريفا افيك ان اوتر تريدر. داك لوتر تريدر الناس دار عليه اون فيديو كيدار ليه اون نيجاتيف اكسيتيرا كيقول له هاد السيد راه كيدير هكذا il copie les images. المهم des trucs تخربيق فهمتي d'une négativité. Je sais pas pour casser la personne واش pour الله اعلم ما علينا. تريدا معاه جو سي با شنو وقع ليكسبيريونس ديالو كيما كانت مي داك السيد هذا اليوتيوبر فريمون بعيد بزاف على التريدينغ بعيد. التريدينغ
بيد عليه علاش prenons l'exemple j'ai des captures d'écran هاد السيد هذا نيت ملي تريدا مع داك السيد اخر جا تانسكريفا je crois qu'il a payé Western Union oui il habite en France راكم عارفين les étudiants etc il a payé Western Union تانسكريفا في l'espace VIP j'ai des captures d'écran اللي تقدر تشوفوهم كما كتشوفوا هذا هذه لا بروميير اوبيراسيون اللي دارها هذا السيد هذا l'ex membre de l'espace VIP mon ex étudiant كما كتشوفوا هنايا la réaction ديالو quand c'était un trade gagnant هانتوما كما كتشوفوا لو تريدينغ شنو فيه اذا ربحتي في التريدينغ ما كتفرحش اذا خسرتي ما كتفرحش لي زيمو زيرو ايموشن كنعاود نقولها لكم لو تريدينغ سي 90% مايند سيت 10% سكيلز 10% تكنيك شوفوا لو دوزيام تريد دوزيام اوبيراسيون اللي كانت خساره ça fait partie du forex الفوركس on se concentre على les 1000 trades ما كنتكونسونطراوش على les 10 premières trades surtout كما كتشوفوا هنايا الا تريدي واحد لو لوت سايز اللي هو كبير بزاف نورمالمون في هذا لو لوت سايز هذا خص الواحد يكون عنده ان كابيتال مينيموم دو 2000 دولار دو 2000 دولار وهذا راكم عارفين حنايا ان اتيديون ماروكان ريزيدون على لترونجير فرنسا راكم عارفين الحاله ديالهم كيكونوا لي بارون ديالهم كيصرفوا الفلوس اكسيتيرا اكسيتيرا راه 2000 دولار ما يحطاش في التريدينغ يكون غران ماكس عنده واحد 150 دولار ماكسيموم 200 دولار 200 دولار لو لوت سايز سي 0,01 0,01 pas plus 0,02 c'est risqué هما شوفوا لو لوت سايز ديالو بيان سور اون فوا لا خسر لو كابيتال ديالو ما كيتحملش ديك الخساره يدوز 3 تريدز شالو الكونت ديالو مالوروزمون ماشي هاد اليوتيوبر بوحدو بليزيور ممبر في اي بي بيان سور حيت لو كونترول دي زيموشن سي ان تروك لي شويه صعيب كيطلب لا براتيك بزاف واحد المجهود اللي ماشي كلشي كيقدر عليه انا عندي 70% ديال الناس ديال ليسباس في اي بي اللي خدامين اللي كي انكيسيو اللي كيريسبكتيو لو لوت سايز ديالهم كيريسبكتيو لا جيستيون دو ريسك مالوروزمون 30% كيديروا اللي بغاو كيغامبليو كيقمروا الفوركس ماشي قمار الفوركس ماشي قمار الفوركس سي جيستيون دو ريسك كونترول دي زيموشن جيستيون دو ريسك كونترول دي زيموشن ما يمكنش انت في ليسباس في اي بي كنصردوا لك اون اوبيراسيون كتدخل فيها بزاف د المرات في دقه سوا تدخل فيها 4 المرات سوا كتضرب الربح ديالك في 4 سوا كتضرب الخساره ديالك في 4 وما كاينش ان تريد سور parfois في ليسباس في اي بي شنو كيوقع كيتبارطاجي ان تريد با سي يوسف كي لا بارطاجي دونك سي ان تروك سور يا با on fait des analyses on les partage quand on se concentre على les 1000 trades ديالنا point barre on se concentre على les 1000 trades دراري عافاكم كنعاود نقول لكم الفوركس ماشي هي وسيله انك تولي مليونير في سيمانه بزاف الناس كيدخلوا انا 6 سنين باش وصلت لهذا لو نيفو ماشي 6 سنين كاملين وانا كنربح الناس لي فولورز ديالي لي زابوني ديالي في انستغرام كيعرفوني في كاع لي لايف ديالهم وعارفيني في واحد اللايف عاودت الاكسبيريونس ديالي وفي العام الاولي ميم با في العام الاولي في لي 3 موا الاوليه ديالي في الفوركس تريدينغ جي بيردو بلوس دو 8000 دولار بلوس دو 8000 دولار في التريدينغ كيفاش خسرتها موفيز جيستيون دو ريسك بغيت نشري طون اوبر كنت باغي نشري اون بان سيري 4 في الشهر الاولي الطمع سان سير ا ريان تريدينغ اون سو كونسونطر كنتكونسونطرو على 1000 ديال لي زوبيراسيون الاولى 1000 ديال لي زوبيراسيون ما يمكنش اخر داخل بواحد الكابيتال 100 دولار كيجبر كيقسمها ديك لي 100 دولار ديالو في عوض ما يقسمها على 30 اوبيراسيون كيقسمها على 3 اذا كانوا داك 3 خاسرين بسلامه هادي دا ريسبكتا لو لوت سايز اذا قسم فريمون لو لوت سايز هيدا اما لو واحد دار فيه لوت سايز كبير واخر هذاك راه في الضربه الاولى راه كيمشي له واحد 70% د هذاك فيت اتونسيون بغيتو تربحوا معنا في الفوركس vous devez respecter les règles respecter
les règles de gestion de risque, respecter les consignes des traders qui partagent avec vous l'espace VIP. Avez-vous des questions? Vous demandez le support. On a une équipe spéciale expert en trading. واحد النقطة أخرى، واحد لا كابتشر ديكرون كانت تبارطاجات عندنا في لاباج ديالنا اللي هي لاباج اوفيسيال انستغرام ديال الفارسي. داك لاباج ماشي بوحدي انا اللي كنجيريها، عندي دي كوميونيتي ماناجر دي ريسبونسابل دو ماركتينغ هما اللي كيتبعوا بعض التعليمات، منها لو بارطاج ديال لي غان ديال لي ممبر في اي بي. كانت واحد التصويره حتى هي تهضرات عليها، تكتبات عليها واحد البوست، دارت عليها اون فيديو كوم كوا داك لي غان ماشي ديالنا. ايفيكتيفمون داك لي غان شنو وقع، كيفاش ليستوار ديالو اجي تشوفوا في هاد لا فيديو. Voici la capture d'écran à un moment. Alors, les responsables marketing, quand le nom, ils partagent une fois un membre, ils sortent de هذاك. Bien sûr qu'ils ont plusieurs messages, mais ils ont vérifié ou ils ont fait la capture d'écran, capturé, ou partagera comme quoi il s'agit des gains de quelqu'un de Forex. Malheureusement, ce n'était pas le cas, c'était les gains de واحد آخر. هذا le profil هذا اللي كتشوفوا هنايا il les a كوبي من بلاصه اخرى بارطاجاهم هنايا كما كتشوفوا. هو لو كومونتير نيست ديال ان كوميونيتي ماناجر قال له بالصحه اكسيتيرا. اون بارطاج لي غان دي ممبر بور موتيفي لي ممبر، بور موتيفي لي نوفو تريدرز اللي يتلاحقوا بينا. كما كتشوفوا ديك لو ممبر ماشي معانا، il a partagé le gain. bien sûr لي ريسبونسابل ماركتينغ لي كوميونيتي ماناجر ديالي كيتبعوا التعليمات ديالي، جابهم الله bien sûr كيبانوا لي سو سون دي غان، هما كيتبعوا غير التعليمات، جبروا داك لي غان بارطاجاو. كومون هما يفون فيريفيو واش داك لي غان ديالو ولا ماشي ديالو. بيان سور مي اون اي ريسبونسابل دهادشي اللي وقع، اون سيكسكوز اذا كان شي واحد تاوفندا ولا مول ديك لي غان تقلق. النقطة الأخيرة هي النقطة ديال لي كور. في لي ريفيو قال لك لي كور ديال الفوركس راه كاينين بارطو، كاينين في يوتيوب، كاينين في جوجل، كاينين في بيبي بيبس. افيكتيفمون كيما كاين لي كور ديال الفوركس في يوتيوب في انترنت كامله، كاينين لي كور د لا كويزين، كاين لي كور داركتيكتور، كاين لي كور ديال الميديسين. 100,000 حاجه كاين، اي حاجه تقدروا تتعلموها من الانترنت. ولكن ديك الوقت لا دوزو نتوما غتبقاو مثلا عام كتعلموا الفوركس في يوتيوب، كتشوفوا هاد التريدر كيفاش كيدير، هاد لا استراتيجي، هذا لي زوبسيون ديالو كيفاش دايرين، هذا نوفيل استراتيجي، هذا كيدير سكالبينغ اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. كاين لا استراتيجي اللي تنجح، كاين المعلومه اللي ما تنجحش، كاين الحاجه اللي صحيحه، كاين الحاجه اللي غلطه. هاد البروسي كامل وهاد الوقت كامل اللي يدي لكم مثلا 2 زون غا باش تتعلموا هادشي، حنايا في الكاش فوركس تريدر كنلخصوا لكم داكشي بدي كور بساطين دو باز مشروحين بالدارجه. فعاد ما تبقاو عامين نتوما كتدخلوا يوتيوب هنا، شوف هنايا، شوف جوجل، شوف هاد لو سيت، شوف هاد لو فورم، سول هذا اكسيتيرا اكسيتيرا. 100,000 دي زانفورماسيون. في الكاش فوركس تريدر كنعطيو لكم 100 انفورماسيون ملخصه زوينه، واحد مشروعه بواحد الطريقه اللي هي جد بسيطه باش تفهموا الفوركس في واحد المده غون ماكس في واحد 1 موا ولا 2 موا. اوكي، على هاد القبال اذا كان فعلا بنادم والناس كيتعلموا من اليوتيوب، كيتعلموا من الانترنت بوحده، علاش اخوتي كاين دي مونطور، كاين دي كوتش، كاين كليات، كاين مدارس. بيان سور اي واحد ضروري ما خصو يكون عنده واحد لو غيد، واحد الاستاذ هو اللي كيغيديه. كاش فوركس تريدر هذاك هو الدور ديالنا، كنغيدو لي ممبر ديالنا واحد الطريق باش يتمشاو في الفوركس، ماشي على اساس انه ربح سريع. كيدخلوا افيك ان بلان، اون استراتيجي، جيستيون دو ريسك، كما قلت لكم وكنعاود نقولها، قلتها 100,000 مره في هذا الفيديو. 90% مايند سيت، 10% تكنيك. لو فوركس اي تري سامبل، ما بغيكمش تكونوا parmi لي 90% ديال الناس اللي كتخسر فلوسها في الفوركس. علاش؟ اذا دخلتوا سوا معنا سوا مع اي جروب في العالم اللي كيديروا الفوركس ودخلتوا على اساس انكم باغيين تاخذوا فيراري في السيمانه الاولى، غادي تخسروا. غادي تدخلوا تعملوا دي فيديو على ديك الناس، تعملوا دي فيديو عليا، تعملوا فيديو على الفوركس، تقول له الفوركس راه ما فيهش. لا، نتوما ما احترمتوش القوانين. ما يمكنش تدخل لواحد لو دومين وانت ما مريسبكتيش لي ريغل،
سورتو ملي كيكون واحد الدومين اللي هو شويه ريسكي كيكون لو كابيتال ديالكم اون ريسك بيان سور ما تقدروش تخسروا اكثر من داكشي اللي نتوما غتحطوه اوكي باغ اكزومبل تدخلوا واحد الكابيتال ديال $50 ولا $100 ولا $200 ما تقدرش تخسر اكثر كتخسر غير داك لو مونطون هذاك اوكي عليا في لو فوركس كاين واحد لافونتاج اللي هو زوين فريمون مزيان كاع لي ديبيوتون يقدروا يبداو en mode démo avec de la monnaie virtuelle juste pour s'entraîner juste باش يحيدوا ديك التشويشه اللي كتكون ديك الطمع ديك l'envie de gagner rapidement etc. OK une fois كيكملوا ديك ليطاب ديال l'apprentissage كيدوزو l'entraînement en mode virtuel en mode démo كيدوزو ليطاب باش كيخدموا كيتريديو avec de l'argent réel avec de l'argent réel كنريكومونديهم انهم يبداو avec des petits sommes كوم صا حتى اذا جاهم شي طمع ولا شي حاجه اللي كتكون خساره ما كتكونش واحد الخساره اللي هي انورم اوكي حيت اون فوا كتوقع واحد الخساره ليطا ديسبري ديال لو تريدر كيدوز واحد ليطا ديال الاحباط ديال اللوم بيان سور كيبدا يلوم كيقول هاد الفوركس تنصب عليا طاق فوركس سي لو مارشي فينانسيي لو بلو غران موند ما كايناش نهائيا دو لا مانيبيولاسيون لادون كاينين بليزيور فاكتور كيتحكموا في هذا لو مارشي هذا سي ان مارشي دي دوفيز مارشي ديال العملات ماشي ديال ستوكس ولا شي حاجه اوكي كنشكركم بزاف تبعتوا لا فيديو حتى لا فان ما تنساوش كاع الناس اللي باغا تانسكريفي معنا في الكاش فوركس تريدر كيدخلوا لو سيت ويب cashforextrader.com كيعملوا انسكريبسيون في اي بي ومرحبا بكم معنا عندنا دي كور بالدارجه دي كور ديال الفوركس دو باز بلس كنصاوبوا لكم chaque semaine des opérations de swing trading bien sûr le mot technique غادي تعرفوا une fois parce qu'il y a plusieurs types de trading في الفوركس عندكم لاكسي ان سوبور مفتوح يوميا كاع لي كيسيون ديالكم بيان سور اي ديبيوتون كيحتاج واحد لو سوتيان كيحتاج واحد لو غيد في الاول مفتوح يوميا اي كيسيون عندكم كاتخيم دي شوز الدراري اي مومبر في اي بي معنا كي بينيفيسي دان بونوس دو بلس 50% على اي ديبو دو كابيتال ديالو بيان سور اوفير بار نوتر بروكر ريكوموندي مرحبا بكم معنا ما تنساوش تابوناو هذه هي لا بروميير فيديو وي ما تنساوش تابوناو معنا عملوا جيم كومونتيو عطيو الراي ديالكم وبارطاجيو لا فيديو ونتلاقاو ان شاء الله في ليسباس في اي بي كو دو كاش با دو بلا بلا